ديالي. غسد قبل بدو حريحه زوال قدم هي التحية بهره بقرن جميع النساء والامهات المغربيات بمناسبة عيد المراة غسد 8 مارس. تحية حب وتقدير لكل سيداتي، وكل عام وانتن بالف الف خير. على بركة الله غادي نقدم غسد الفطائر عمرني اللوز. داري غير 200 غرام اللوز طحنت كسحات القشرة طحنت. داري غير ديال التقليت الاساس دهن حال الفطائر. حتى معلقه مزيان المزهر، سنات المعالق مقورنين ال confiture المشماش، 6 المعالق مقورنين الزيت، 6 المعالق الحليب، 4 المعالق سكر glacé، 150 غرام الجبن. الجبن ترى كنا تاوي من العبار، ترى ما تاوي غن البواطه، تقريبا 6 المعالق مقورنين غير ديال 300 غرام وقرن، تقريبا سيل كيسان مقورنين بنص وقرن، يا sachet ال vanille، يا sachet نتخميرت. على بركة الله راه عجن غير العجين. بالنسبة للوز راه تزواره سيح اللوز راه سكحه سنات المعالق confiture المشماش. اللوز غير كاتوراس كاع السكر ولا والو، يسكر طحنح كيسحس القشرة طحنحت. حتى المعلقات اللي مزينة المزهر نخلطه مزيان. اللوز غير خلطت مزيان، عجنه حسيفه سنيوه اللي هي كاع كذا العجينة غيكا غتتجح هذا كيحاجه العجين. بسم الله. وسي على كاينه اكل نغربلحت غنستكاها يطلق بصا نتيسنت. 6 المعالق اللي الحليب، بسم الله، 6 المعالق من الزيت، 4 المعالق اللي سكر glacé. سكر glacé حتى تغربلحت مزيان. نتكاع ال sachet ال vanille، ال sachet اللي تخميرت، غنخلط الخيرات مزيان. هاكي عجننا مزيان. من بعد غير هاد اللي عجنها العجين مزيان تيتشكا يرطب، ترجع على باش تعمر سلحو شوية ديال اللوز. بسم الله. على التسيحي ما يكون قرن باش هاد الكحه العجين. يلا غير من بعد اللي حائد الكحه العجين وراه راه مشبهة يا رقيق. المهم ترى ما تبي مثل الموس ولا الجراره اللي نشبكيه بها على شكل مربعات. كلين ترى ما كيس تكرم دوائر، المهم تكرم شكلنا ترام. من بعد لا كيس نتسكرها مربعات غير كان درت تسيحه العجينة اللوز تسكر هكا عطدها حججنا بس ستيبلايت. تسكرها تتقن هكا. راه استدها جناب الفرشيطه. تستاف على دماسن لا طلع هادشي محسوب في الراس. اسكا هكا دار كيحكوا لك ملحة العجين اللي داري له. هاك نتدهن حسا استقلايت. ممكن نسرعو في الرانه على درجه الحرارة 180 نتكولو دهنح. غنبقى يزيد نتي حتى ربي الوقت وجدنت. غادي يستمر ونتينا بالصحة والراحة. ها الفطائر وجاد نكيد هنا حتى انت حيت ميكن le confiture المشماش الحاس انت ميكن اللوزي هرمشن كنياتي دارون لي اختيارات نتزين ما صغيك لي ترام. صراحة تاش كانت امي من تباهره غادي تاش كان لوزان نماس وكنس يمي مكيس عرفتناها كنت جبنا احسن ربي راه ودحتيني حا كنت هنا ربي فلح كنت هنا دوفولكي ارمقارنها ان شاء الله حلوة صفيضنين.